السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. نقدم معكم واحد الكيك، ميني كيك صغير. ان شاء الله نبداو على بركه الله الوصفه. عندي هنايا واحد بيضه واحده، وعندي قشر ديال البرتقال الحامض، كاس نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال السنيده، ونص كاس ديال الحامض، وعصرت فيه واحد جوج مندالين، وواحد الكاس ديال الدقيق، وواحد خماره، وواحد القشر ديال حامضه اللي حكيتها. وغنستعمل هاد الليمون صغيورين، هاد الليمون اللي كتشوفوا معايا صغيورين. هنايا درت في داك البول، درت واحد قريصه ديال الملحه، درت بيضه، كاس نص كاس ديال الزيت، عفوا نص كاس ديال السنيده، وغنطرب داكشي كامل مزيان. نضيف داك نص كاس ديال الزيت وغنطربو حتى هويا، وغنضيف ديك نص كاس ديال الحامض، مع غنضيف داك نص كاس ديال العصير الحامض مع برتقاله او برتقالتين، ضفتهم على هذا الخليط وغنخلط مزيان. غنضيف داك القشره ديال الحامضه، وهنا تقدروا تستعملوا عوض القشر ديال الحامض تستعملوا البرتقال اولا تستعملوا فانيليا. هنا غنضيف داك الكاس ديال الدقيق، الا جاكم الخليط باقي ما ثقيلش، زيدوا دقيق وشوفوا القوام ديال الكيك. انا هاد كاس ديال الدقيق كفاني. المهم نتوما على حسب الكيك ديالكم، على حسب الدقيق واش كيشرب ولا لا. هاد الكاس كاس بقياس العنبه، كاس العنبه كما كتشوفوا معايا الخليط. معايا كما كتشوفوا معايا الخليط ثقيل. المهم هنا غندهن دوك ليمون، غنخلي هذاك على جنب، وغندهن ليمون وغادي نفرغ فيهم الخليط. كما كتشوفوا دهنت الليمون ديالي وغادي نبدا نفرغ الخليط. ما تعمروش الليمون بزاف باش ما يفيضوش لكم الجناب. كما كتشوفوا كندير 3 المعالق كبارين، كل مول كندير 3 المعالق كبارين. غنستمر بحال هكايا حتى نكمل الليمون ديالي كاملين. انا من هنا راه مشعله الفران كيسخن.
كيبانوا ليا الليمون ما حامرينش بزاف. المهم كل مول غنزيد معلقه معاه الليمون. المهم نتوما عينكم ميزانكم، الا ما بانوش لكم ليمون ديالكم عامرين زيدوا. ودابا غادي ندخلهم للفران كيف ما قلت لكم من قبل. مسخن من قبل. مني غيطيبوا غنرجع معكم باش تشوفوا النتيجة في الاخير. هما البنات الكيك ديالنا هما وجدوا. انا حليت عليهم شويه الفران، جاوني شويه هابطين. المهم راه كيجيو زوينين، كيجيو زوينين هكايا الكوت المدرسه.